ومين فينا ما نفسهاش رموشها وحواجبها تبقى كثيفة؟ عملتلك النهارده وصفة ممتازة جدا جدا، وافضل حاجة انها طبيعية وتقدري تعمليها في البيت باي كمية انت عايزاها. هتغنيكي عن السيرم للحواجب وللرموش من كثافتهم، طول وكثافة وتقل حرفيا. كل اللي هيسألك واللي هيشوفك هيسألك انت بتستخدمي ايه لرموشك ولحواجبك. اول مكون هتستعمليه النهارده هو القرنفل. قبل ما نبدأ الوصفة، ما تنسوش لو لقيتوا نفسكم مش عاملين اشتراك في القناة. بنات 90% من اللي متابعين صفحتي مش مشتركين، وده شيء بيزعلني جدا. لو لقيتي نفسك مش مشتركة، يا ريت تعملي اشتراك وتفعلي زر الجرس عشان يجيلك كل الوصفات اللي انا بنزلها. واكتبي لي تحت في الكومنتات بتتابعيني من انه دولة، عشان عايزة اعرف اكتر دولة بتتابعني. وطبعا كلكم منورين. اول مكون زي ما قلت لكم هو القرنفل. القرنفل من ضمن المكونات الممتازة جدا جدا في علاج تساقط الحواجب وتساقط الرموش، تطويل الحواجب وتطويل الرموش وتكثيفهم واعطائهم لون ورونق ممتاز جدا. هنا زي ما انتوا اخدين بالكم انا حطيت معلقتين صغيرين من القرنفل، وهبدا ان انا اطحنهم. يا تطحنيها في ايد الهون زي ما انا عملت، يا تطحنيها في الكبه، او اللي هو الكبه بتاعه الاعشاب. ممكن تجيبيهم من عند العطار جاهزين مطحونين. قولي له انا عايزه مثلا ب10 جنيه قرنفل مطحون. هبدا ان انا القرنفل اللي انا طحنته احطه في البرطمان زي اللي انتوا شايفينه قدامكم. وطبعا مش دي بس الوصفه، في مكونات النهارده في الوصفه خطيره جدا وهتعجبكم وممتازه جدا جدا لتطويل وتعزيز الوصفه وفوائدها للرموش وللحواجب. متنسوش لما تعملوا الوصفه دي وتنفع معاكم، ما تنسوش ان انتوا تدعوا لي. زي ما انتوا شايفين الكميه اللي انتوا شايفينها قدامكم دي هتعمل ما شاء الله كميه حلوه، وهتقعد معاكي حرفيا، هتغنيكي عن اي فلوس بتدفعيها للحواجب وللرموش من ناحيه المكياج او من ناحيه التتقيل او السيرم او الحاجات العلاجيه. بجد هتغنيكي عن كل ده تماما. طبعا انا قبل ما احطهم في البرطمان هحطها الاول في طبق عشان هبدا ان انا احط عليها كل المكونات بتاعتي. طيب المكون التاني اللي عندنا هيكون ايه؟ المكون التاني هتستغربوه شويه بس ده ممتاز. هستخدم نص معلقه صغيره من الثوم المبشور او المطحون. المهم ان الثوم يكون متقطع صغير جدا. طبعا انت هتستغربي ازاي التوم يتحط على رموش العين او يتحط على الحواجب. مبدئيا بالنسبه للحواجب فعادي جدا، الحواجب زي حواجب الشعر فمفيهوش اي ضرر. بالنسبه للرموش فانت لما تيجي تستخدمي السيرم هتحطي الوصفه على رموش حواجبك من فوق، مش هتنزلي لحد اطراف جذور الرموش. لا طبعا هنتصرف مع السيرم ده بذكاء. وعلى فكره هي مش مضره ولا هتعمل اي حاجه، بس انا متاكده ان في الكومنتات هيقولوا لي ازاي التوم يتحط على رموش العين. انا بستعملها بقالي اكتر من 5 سنين وممتازه جدا، وهي اصلا اللي مخليه الكل يسالني عن رموشي وعن حواجبي. ده الكل طبعا اللي عارفيني شخصيا. المهم يا جماعه ان التوم بجد ممتاز جدا جدا للوصفه بتاعتنا، فهنحط حوالي ربع معلقه. واهم حاجه انتي تبشري التوم، دي اهم حاجه عندنا. تمام، عشان يبقى سهل جدا ان هو يمتزج مع القرنفل زي ما انت شايفه، ويمتزج كمان مع نوع الزيت اللي احنا هنستخدمه. نيجي بقى عند المرحله الثالثه او الحاجه الثالثه اللي هنحطها، اللي هي ايه؟ اللي هي الزيت. انا النهارده هستخدم نوعين من الزيت، تقدري ان انت تستخدمي بدايل ليهم. تقدري ان انت تستخدمي زيت السمسم، زيت الزيتون، زيت اتقل زيت فيهم الخروع، فانت ممكن تتجنبي زيت الخروع. وفي زيت الروزماري، انا هستخدم النهارده زيت الروزماري وزيت الجرجير، بجد ممتازين جدا جدا جدا. انا بس كنت بوريكي كميه الزيوت دي على اساس ان ايه، انت ممكن تستخدمي زيت جوز الهند، زيت الزيتون، وممكن تستخدمي نوع واحد. بس انا هنا بعمل ميكس ما بين زيت الجرجير وما بين الروزماري، وبحط مثلا ممكن ربع معلقه صغيره من زيت جوز الهند. التلاتة دول بجد يا بنات ممتازين ممتازين ممتازين. لو انت عندك نوع واحد بس منهم استخدميه. اتقل زيت هو الخروع، ممكن تتجنبيه على اساس ان هو تقيل على الرموش فعلا، بس بصراحة زيت الخروع اكتر زيت بجد هيجيب معاكي نتيجة وممتاز. انا بستخدمه برضو لان انا بحط السيرم على الرموش من فوق على الاطراف بتاعه الرموش. وبجد يا بنات لو انتوا فاكرين ان السيرم مش بيمتصوا مادام هو بعيد عن الجذور ومش بيمتصوا، يبقى انتوا فاهمين غلط تماما. الشعرايه نفسها حاجه حيه سبحان الله، بتقدر تمتص وبتقدر توصل السيرم للجذور. مش لازم احنا نحط على الجذور عشان توصل لها، لا، الاطراف الشعر عايشه وحيه بتمتص كل ده، بتوصل الجذور. وما شاء الله عشان كده احنا بنهتم باطراف شعرنا،
لان ده لو مش بيحصل يبقى اطراف شعرنا ملهاش لازمه ونقصها بقى وخلاص كده ما فيهاش اي رجعه. لا طبعا، احنا بنعالج جذور شعرنا من اول جديد، فده معناه ان الجذور الشعر بتقدر انها تتعالج عادي زي الجذور. زي ما انتوا شايفين حطيت معلقه كبيره من كل نوع انا استخدمته، زيت الروزماري، زيت الزيتون، ومعلقه من زيت جوز الهند. ايه بقى اللي احنا هنعمله؟ المكونات دي كلها محتاجه ان هي تتحط مع بعض لمدة 3 ايام، ويا ريت ان انت تقفليها باي كيسة. اي ممكن تستعملي اللي انا استعملته في الوصفة النهاردة. انا ساعات بستخدم مثلا كيسة سودا وبقفلها. اهم حاجة يكون في مكان مفهوش مية ومفهوش اضاءة ومفهوش اي رطوبة. يا ريت مثلا في دولاب المطبخ بعيد كده عن متناول اي حد لمدة 3 ايام، وبعدين تطلعي المكونات دي والطبق ده كله وتصفي المكونات كويس جدا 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 باي حاجه تقدري تصفيها بشكل كويس، مصفى ضيقه جدا عشان يبقى السيرم بتاعك خالي من اي شوائب. شايفين الزيت طلع لفوق وكل المكونات سقطت لتحت لان ما بقاش ليها لازمه خلاص. احنا عايزين الزيت ده بقى. هتاخدي الزيت ده وهتبداي ما شاء الله ان انتي تصفيه زي ما قلت لكم. انا جبت مصفى ضيقه جدا جدا جدا، وانتي برضو حاولي على قد ما تقدري ان انتي الكميه اللي واقعه تحت دي ما تصفيهاش قوي، لان بجد بتبقى كلها شوائب وهتبقى وحشه جدا لو استخدمتيها على العين. وممكن ساعتها لا تحسي ان انا مش قادره استخدم الوصفه، والوصفه فيها شوائب وتقيله، فبالتالي مش هتستخدميها. فانا بحاول اريحك عشان الوصفه تنجح معاكي. هنا بقى ما فيهاش اي شوائب ما شاء الله، الشوائب بس في المعلقه اللي انا بستخدمها، وشوائب لازقه في المعلقه، فالزيت نفسه ما فيهوش اي شوائب ما شاء الله. انا هنا بستخدم بقى، يا تستخدمي قطنه وتمشيها على اطراف الشعر والحواجب طبعا، هتمشي مثلا القطنه او سلكه الاذن مثلا، او تستخدمي اللي هي اي رش عندك او برش عندك كده اي فرشه للحواجب. اوكي، وتحطيها في الزيت وتحطيها على حواجبك يمين وشمال وتحطيها على الرموش. بجد يا بنات ممتازه، وهتجيب معاكم نتيجه ممتازه من اول كمان استعمال. هتلاقي كثافه في الرموش، كثافه وفي الحواجب، كثافه في كل ده. وكمان لو في تساقط في فراغات هتعالج كل ده. طبعا عايزه اقول لكم حاجه مهمه جدا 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 يا بنات، وهي ان الوصفه دي بتغسليها من على عينك او رموشك مثلا بعد ساعتين. بتستخدميها 3 مرات في الاسبوع. بجد بجد لو استعملتوا الطريقه دي بنفس التنفيذ بنفس التكنيك بجد ممتازه. انا هنا كان عندي كنت حاجه حاطه فيها مسكره، فبدات ان انا احطه وبستعملها، حطها عندي على التسريحه وبستعملها كل يوم الصبح ساعتين كنوع من انواع الروتين اللي بعمله. بجد يا بنات بجد ممتاز جدا جدا، وفرق في شعر الحواجب وشعر الرموش واي حد بيسالني بقول له على الروتين بتاعي، وممكن ابعت لهم حتى الوصفه دي اقول لهم هي دي الوصفه اللي انا بستعملها. فبس كده نكون خلصنا الوصفه بتاعت النهارده.